ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. غدانا النهارده هيخلص في ثانيه الا ثانيه. معايا هنا كبده متقطعه قطع، شديتها شطفه كده تحت الحنفيه وحطيتها في المصفى ونزلت عليها بعصير الليمون واسيبها تتصفى. هنا بقى ايه، جبت طاسه ونزلت عليها معلقتين من الزيت. اول ما كده الزيت يسخن هنزل عليها ايه في الكبده زي ما انتم سامعين كده الطشه. لو تابعتيني لحد هنا ما تنسيش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، واهم حاجة ننزل في التعليقات نصلي على النبي. نزلت هنا بمعلقة من الكزبرة الناشفة ومعلقة من الكمون ومعلقة شطة ومعلقة فلفل اسمر، كل حاجة معلقة صغيرة كده. اديها تقليبة حلوة، مش هنزل بالملح غير في الاخر خالص عشان الكبدة ما تجرمس معايا. هنا بقى نزلت بمعلقة من التوم كبيرة على هريسة شطة كده، هتسيبها كده هي هتفك من السخونية. واهم حاجه نحط اللايك، اللايك هو اللي هيرفع الفيديو. معايا كده معايا فلفل اخضر، فلفل سبايسي اخضر بقى احمر، الموجود عندك حطيه. عايزه تستبدلي الفلفل رومي تمام مفيش مشكله، بس عامه الفلفل السبايسي بيودي الكبده في حته تانية خالص. تمام كده. اول ما الخضار اللي انا حطيته ده يدبل يبقى هي كده خلاص الكبده مبتاخدش سوا معايا. في الاخر بقى نزلت بالملح، انا بحب اخليها فيها شويه صوص كده. طبعا الكبده ما تتاكلش غير هي في قلب الطاسه زي ما هي كده، احنا لسه هنغرف في اطباق. عايزه اقول لكم قد ايه طريه وجميل وجوسي كده، كانت طعمها تحفه وكمان مشطشطه وجميله. محبين الاكل الحراق هم اللي هيعرفوا. يلا اتمنى تكون الوصفه عجبتكم، واستنوني في وصفه جديده من وصفات لومه، واشوفكم على الف خير.